الله ديما مهورين نحن، حتى Coupe du monde، Coupe d'Afrique، ديما منورين. ان شاء الله نوروهم ان شاء الله نحن في Coupe d'Afrique هذه. كي باش تمشي ال compétition كبيرة كيما الكان ولا Coupe du monde، يلزمك تكون موهر باش تشرف بلاد، خاطر اليوم ماناش باش نصوروا، معناها نشرفوا الصورة نتاعنا كلاعبين. اليوم عندنا drapeau هازينو، donc هذايا مسؤولية كبيرة ويلزمنا نكونوا في المستوى هذايا. شوف، ما اللي يكتب كان يكتب لك، راه صحيح convocation اخر لحظة ويستحقها. راهو كريم، لا صلي على النبي، لاعب قداش لاعب في الجمعية في تونس، لعبت فيهم الكل في تونس. هيك مريدي، خلينا نقصدوا. المساند الرسمي للمنتخب.